معروف عيضة محمد، مساك الله بالخير طال عمرك. مساك الله بالنور طال عمرك. كيف الحال؟ الله يبقيك. وشلونك؟ الله يسلمك. تشرف بوجودك يا ابو محمد. بوجودكم طال عمرك، من الشرف ان نحظى طال عمرك من دداكم طال عمرك، انتم وافين ورجال وافين. الله يحييك ويطول عمرك. يبقيك ويسلمك. نبي نعرف رايك في شاعرية مبارك بن هادي بن كويع. الله ابو محمد طال عمرك، مهما مدحناه، مهما قلنا فيه، ما بنوا فيه حقه طال عمرك. طال عمركم لازم منه من 5 سنوات وفي حفلات حضرتها كثيرة، لا في تثريث ولا خارج تثريث ولا عندنا في نجران ولا في الرياض. ووافي طال عمرك، رجال وافي، وابوه شاعر قبله طال عمرك، ومهما قلنا ما ولو في حقه والله ابو محمد. يستاهل ابو محمد. فهيد عايض بن فهيد الجابر. سم طال عمرك. كيف الحال؟ سم الله عدوك. بخير الله يسلمك. وشلونك؟ بخير الله يسلمك. عندك مشاركة ولا بتقولنا شيء ولا؟ والله عندي طال عمرك ابو محمد شاعر كبير. يستاهل. تفتخر به المحافظة، محافظة التثليث. يستاهل. وطال عمرك قصايده تلقى فيها طال عمرك حاجيات الناس في المحافظة. واقول له طال عمرك الله يوفقه، يوفق الجميع، والله لا يهينه على قصايده اللي هو يقول طال عمرك. وسلامتكم. ما قال سالم لا انت. نرجع لضيفنا مبارك بن هادي بن كويع، وعطنا قصيدة طال عمرك. ايش تبون طال عمرك؟ اختيارك على مزاجك. ما بدنا نحدد، وانا تبون ودي بالغزل، انا ودي بالغزل. انت يا مسعود قلوبكم خبر، تحسبونكم مثلا مشاعر الحين خلاص، الحين مشالات. يقول اتعذب يا جميلة من الهجر العنيف والصدود اللي كواني وسبب لي قلق. يا ربيع العمر جوي غدا شمس وصيف، لمسوا السالين هاجوزكم دقه وطرق. يا حياة الشين والعزر والشيء الكليف، يبست عروق الضماير وحتى الورق. يا دنيا التعاسة ووسواس حليف، عايش عيشة مجانينا وفي وزية حرق. لا ذكرتك صحت بالصوت ودموعي طفيف، وصار وسط الراس شيء كما طبخ المرق. من صدودك قام جرح الحشا ينزف نزيف، صاير منكم كما واحد خبلنا فلك. لا حصل طاريك والناس طابورنا صفيف، احد في الغتره مع الثوب يصب العرب. اشافوا خيال وبروق وقنيف، فزوا وقاموا يسيلون وانا في غسل. يا وجودي وجد عود على الدنيا كفيفه، ومثل صدام يوم يعلق وانشنق. العرب لا شافوا خيال وبروق وقنيف، فرحوا وقاموا يسيلون وانا في غسل. يا وجودي وجد عود على الدنيا كفيف، او مثل صدام يوم علق وانشنق. يا ربيعي والعرب غيركم عندي خريف، يا زهور الورد يا عود جاوي يا حبك يا جميلة، لا لفيتي مع حلم وطيف. فز قلبي فز تسكودا لا من هانطلق، خافي اللي مرسل الرسل بالدين الحنيف، وارحمي من هو تعذب وفي حبك غرق. والله لا الله لا ذب بالعالي المنيف، واحذف النفس الشقيه مع وقت القسي. وسلامتك. صح حسان. ننتقل لابو حاتم. ابو حاتم. سم طال عمرك. انت مطوع لكن ودنا بالغزل. والله الغزل ما بأحسن من الغزل مطوع. من ابواب الشعر المعروفة ويحبونها الجمهور. قصائد الغزل عندي ما هي كثيرة، لكن اذكر لكم بعض القصائد. يقول وجودي كل ما قلت لي بتنقصر عن وصوف الزين عيا يوصف لي حالاه. يقول يا وجودي كل ما قلت لي بتنقصر عن وصوف الزين عيا يوصف لي حلاه. أزهم بيوت الشعر واطرق أبواب الشعر، كل بيت من غراته ينادي اللي وراه. ويش أوصف ويش أخلي من أوصاف القمر، والقمر لا من ضوى الليلة يجذبني سناه. في عيونه نظرة الحب والموت الحمر، كان عينه رمح بو زيد لا منها رماه. والشفايا في حلاها كما لون الجمر، والشفايا في حلاها كما لون الجمر. لا ابتسمت جمع الثلج مع حمرة الشفاه. والجدايل كأنها الليلة لا غاب البدر، يوم وجهه كأنها البدر في ليلة الدجاه. والجدايل كأنها الليل لا غاب البدر، يوم وجهه كأنها البدر في ليلة الدجاه كان عنقه عنقري ميت برضنا قفر مرتع قفر من الناس ما حينا وطاه. والقوام بوصفها اليم من العود الخضر يتثنى ويتمثنى فؤاد اللي هواه. يا عذابي كل ما لد عيني يا بشر أتعزز ولقيته يضيعني حكاه. والمصيبة بنت عود من شيوخ الظفر يزبن الجاني بضفه ليمنه نصاه. والمصيبة بنت عود من شيوخ الظفر يزبن الجاني بضفه ليمنه نصاه. ويا وجودي يا صوادي في الليالي والقدر وجد من صوت الربعة ولا سمعوا نداه. كسروه القوم وقفوا بذوده ما قدر كل ما صوت لربعه يعود لها صداه. أو وجود اللي تعلق بحلم منتظر والمصيبة يدري إنه بعيدنا عن مداه. أتوجد والتوجد من سهوم الصدر والتوجد يوجع الصدر ويبيح خفاه. يا حبيب الروح خذ كلمتي بالمختصر من قسمك الله الحظة عرف طعم الحياة. سلام. صح. صح. ستوب. ليت ما سافرت من ديرة حل العصير هذا الهجوس من بعده طول السفر في الدقيقة امسح الدمع من عين تثير التعب في محجر العين من كثر السهر لانكسر خاطري كأني مع العالم كسر باحث طبه وكسره كبير ما جبر كل ما قلت ارجع البيت قال لا بصير لا تحبسني ورا الباب وتزيد القهر خوتك يا ابويا مثل المبشر بالبشير والله انك فرحتي غالي دون البشر. قلت يا سلطان توك على الدنيا صغير تختلف الاوضاع يا ابوك في صغر وكبر. قال لا تحرمني يا البر مع نفح العبير طالبك يا ابويا لا تلحق الطلب عذر. قلت له اوعدك وابشر بجوله في عسير بعد ما اقضي لازمي في المدينه والخبر بعد ما اقضي لازمي في المدينه والخبر. صح. صح. صح.